السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. أول خبر في عدد اليوم جورنال فيغ عنوانه كاف يختار هدف بنون ضمن الأفضل بذهاب ربع نهائي دوري أبطال إفريقيا. واختار الاتحاد الإفريقي لكرة القدم الكاف مساء الاثنين الماضي أفضل الأهداف في جولة الذهاب ربع نهائي دوري أبطال إفريقيا، ووقع اختيار الاتحاد الإفريقي لكرة القدم على 3 أهداف بالجولة الماضية من البطولة الإفريقية، واللي هما هدف بدر بانو لاعب فريق الرجاء الرياضي في مرمى تي بي مازيمبي الكونغولي، وهدف محمد أوناجم لاعب نادي الزمالك المصري في شباك الترجي الرياضي التونسي، وكذلك هدف علي معلول الظهير الايسر للنادي الاهلي المصري ضد نادي سان داونز الجنوب افريقي. وتمكن بدر بانون من تسجيل 5 اهداف في منافسه عصبه الابطال الافريقيه هذا الموسم، بحيث وقع هدفين في الادوار الاولى قبل ما يتمكن من التسجيل في مرمى كل من الترجي الرياضي التونسي فيتا كلوب ومازيمبي الكونغولي. الرجاء يجري اخر حصه تدريبيه قبل التوجه نحو الكونغو، والمصادر خاصه ففريق الرجاء الرياضي جرى امس الثلاثاء حصه تدريبيه جديده استعدادا لمواجهه فريق تي بي مازيمبي الكونغولي لحساب اياب دور ربع نهائي من عصبه الابطال الافريقيه. وعرفت التدريب الجماعيه للنسور الخضر حضور جميع العناصر المتاحه مع غياب بعض اللاعبين اللي كيشتكيو من الاصابه، ابرزهم عمر بوطيب وعبد الرحيم الشاكر. وحسب المصدر المذكور فمن المرتقب باش يجريو زملاء محسن متولي صباح اليوم الاربعاء اخر حصه تدريبيه لهم باحدى النوادي الرياضيه الخاصه قبل التوجه نحو لوبومباتشي لمواجهه فريق تي بي مازيمبي الكونغولي برسم اياب ربع نهائي وعصبه الابطال الافريقيه. طبيب الرجاء يرخص للحافظي بالسفر الى الكونغو، ورخص الطاقم الطبي لفريق الرجاء الرياضي لعبد الاله الحافظي بمرافقه فريقه للكونغو الديمقراطيه للمشاركه في المباراه ضد مازيمبي الكونغولي السبت المقبل. وكشف مصدر رجاوي مسؤول ان الطاقم الطبي للرجاء الرياضي اتخذ قراره بمشاركه الحافظي في المباراه ضد مازيمبي رغم انها غتقام على ارضيه عشب اصطناعيه بعد ما تبين لي عدم تاثيرها عليه. وشار المصدر ذاته لان الارضيه الجديده لملعب مازيمبي من الجيل الجديد، وبالتالي فلا خوف على اشراك عبد الاله الحافظي في المباراه ضد مازيمبي. وكان الطاقم الطبي لفريق الرجاء الرياضي كيرفض الترخيص للحافظي للمشاركه في المباريات اللي كتجرى على ارضيه عشب اصطناعيه على غرار مباراه الفريق الاخضر ضد فيتا كلوب الكونغولي بدور المجموعات لدوري ابطال افريقيا، وكذلك مباراه سريع واتزم رجاء بن ملال ضمن منافسات البطوله الاحترافيه. مالونغو لا يمكنكم لمسي في الدار البيضاء. وشار الموقع الرسمي لنادي تي بي مازيمبي الكونغولي لبعض الاحداث اللي عاشتها بعثه الفريق في المغرب قبل وبعد الهزيمه امام الرجاء الرياضي بهدفين لصفر ضمن ذهاب ربع نهائي مسابقه دوري ابطال افريقيا. ووضح النادي الكونغولي في روايته مهاجم الرجاء بن مالونغو نغيتا منح نفسه الشجاعه للذهاب لتحيه زملائه السابقين بعد انتهاء اللقاء، الا ان افراد المجتمع الكونغولي في اي مكان ما رحبوش به. وتابع مازيمبي في بيانه بعد دقائق طويله اصبح الجميع في الفندق، ثم اتخذ مالونغو زمام المبادره لمحاوله زياره زملائه السابقين في الفريق، لكن المناخ كان ثقيل بالفعل بعد ملف نزاع الرجاء الرياضي ومازيمبي حول اللاعب وهدفه في مرمى الفريق زاد الامور تدهور. واثار وجود مالونغو في فندق اقامه مازيمبي بمدينه الدار البيضاء غضب الكونغوليين حسب الروايه اللي تنشرت على الموقع الرسمي للنادي، بحيث حاول بعضهم الاعتداء عليه مع اطلاق الفاظ نابيه تجاهه. وكشفت الروايه الكونغوليه لداك الشيء اللي حدث في فندق مازيمبي بعد اللقاء، وقالت ان مالونغو ما رضخش الهجوم اللفظي عليه من طرف انصار ناديه السابق، ورد عليهم بالقول ما يمكنش لكم تمسوني في الدار البيضاء. مالونغو اللي التقى بزملائه في تي بي مازيمبي وكلفهم بايصال بعض الاغراض لعائلته في الكونغو صعد للطابق 16 فين كتواجد غرفه الرئيس الكونغولي مويس كاتومبي والتقى به على انفراد. وكيتعتبر لقاء مالونغو بكاتومبي رئيس مازيمبي الاول من نوعه منذ مغادره المهاجم الرجاوي للفريق الكونغولي، وجاب مناسبه المباراه اللي جمعت بين الفريقين بدونور، علما ان كل طرف متشبث بحقه في الخلاف القائم بينهم، اذ كيعتبر مالونغو تعاقده مع الرجاء الرياضي قانوني، فيما كيصر مازيمبي على انه لازال مرتبط بعقد معاه وماشي من حق الفريق الاخضر في التوقيع عليه. فيكتور غوميز حكما لمباراة الرجاء ومازيمبي الكونغولي. وهي الاتحاد الافريقي لكرة القدم الكاف الحكم الجنوب افريقي فيكتور غوميز لقيادة مباراة الرجاء الرياضي ومضيفو تي بي مازيمبي الكونغولي لحساب اياب دور ربع نهائي دوري ابطال افريقيا السبت المقبل. وكترجع اخر مباراة قادها الحكم الجنوب افريقي للنسور الخضر في الجولة الاولى من دور المجموعات لدوري ابطال افريقيا ضد الترجي التونسي في دونور، وقبل منها في نهائي كاس الكونفدراليه الافريقيه ملي فازوا رفقاء عبد الاله الحافظي باللقب على حساب فيتا كلوب الكونغولي رغم خسارتهم 3 اهداف لهدف واحد بعد ما استفادوا من انتصارهم في مقابله الذهاب بثلاثيه نظيفه.
الرجاء يتوصل بمراسلة من الفيفا بخصوص مالونغو قبل مباراة مازيمبي. وتوصل فريق الرجاء الرياضي بمراسلة من الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا ردا على رسالة سابقة كان بعث بها الفريق الأخضر للفيفا لتفادي تعرض لاعبو بين مالونغو ونكيتا لاستفزازات من طرف مسؤولي فريق تي بي مازيمبي الكونغولي في المباراة اللي غتجمع بين الفريقين السبت المقبل لحساب إياب دور ربع نهائي عصبة الأبطال الإفريقية بالكونغو. وكان مازيمبي دخل في خلاف مع مالونغو والرجاء بعد اعتراضه على انتقال لاعبه السابق للفريق الأخضر بدعوى أن عقده مع الفريق الكونغولي كيمتد لموسم آخر. ولجأ مازيمبي للفيفا في وقت سابق للاعتراض على انتقال لاعبه مالونغو للرجاء الرياضي ما تسبب في مشاكل بين الطرفين. وتخوفوا مسؤولي الرجاء الرياضي من احتجاز مالونغو او تعرضه لمشاكل بالكونغو ما دفع الفريق الاخضر اللجوء للفيفا لطلب حمايه لاعبه الحالي. وقالت مصادر موثوقه ان الاتحاد الدولي لكره القدم فيفا ابرز مسؤولي الرجاء الرياضي انه غيتدخل في اي لحظه لحمايه لاعب الفريق الاخضر او اي من لاعبيه في حال تعرضهم لاستفزازات او اشياء خارجه عن القوانين من طرف تي بي مازيمبي. جمهور الرجاء يختار نجما جديدا كافضل لاعب للشهر. واختار جمهور الرجاء الرياضي اللاعب محمد زريده كافضل لاعب خلال شهر فبراير الماضي. وجا اختيار انصار الفريق الاخضر اللاعب المذكور كافضل لاعب في شهر فبراير على خلفيه الاداء اللي وقع عليه في مواجهه فريق تي بي مازيمبي الجمعه الماضي على ارضيه مركب الرياضي محمد الخامس. وقدم اللاعب زريده مستوى جد طيب في مواجهه الفريق الكونغولي يتمكن من فرض وجوده في مركز خط الوسط ومركز الظهير الايمن بعد ما عمد المدرب جمال السلامي لتغيير مركز اللاعب عقب اصابه الظهير الايمن عمر بوطيب. واختار الجمهور الرجاوي اللاعب زريده كافضل لاعب في الشهر لاول مره بعد ما اعتاد على اختيار نجوم الفريق بدر بانون ومحسن متولي وعبد الاله الحفيظي. وكيتعتبر اللاعب زريده من اللاعبين الشباب اللي وضع فيهم المدرب جمال السلامي ثقته واعتمد عليه خلال المباريات الموسم الكروي الحالي. احتماليه تاجيل مباراه الرجاء والاسماعيلي المصري الى شهر ماي. وصدرت الامانه العامه للاتحادات الرياضيه العربيه بلاغ اعلنت من خلاله النظر في امكانيه تاجيل جميع المنافسات الرياضيه العربيه لشهر ماي القادم بسبب انتشار فيروس كورونا. واكدت الامانه العامه ان القرار غيكون بهدف الحفاظ على سلامه المواطنين عامه والرياضيين خاصه بسبب التجمعات خلال مختلف المنافسات العربيه. وجاء في البلاغ المذكور دائما ان التاجيل غيكون حتى لشهر ماي المقبل على الاقل وذلك حسب اهميه كل مناسبه واعداد المشاركين فيها وخصوصا الدول اللي ظهر فيها الفيروس. وفي نفس السياق من المحتمل باش يتقرر تاجيل مباراه الرجاء الرياضي وضيفه الاسماعيلي المصري برسم اياب دور نصف نهائي كاس محمد السادس للانديه العربيه البطاله بعد تسجيل اول حاله اصابه بالفيروس المذكور في المملكه المغربيه. وحدد الاتحاد العربي لكره القدم في وقت سابق يوم 15 مارس الجاري موعد لاجراء المقابله المذكوره في انتظار الحسم في قرار التاجيل. الرجاء يحدد موعد سفر الدويك الى قطر. ومن المنتظر باش يسافر محمد دويك لاعب فريق الرجاء الرياضي غدا الخميس لقطر للخضوع لعمليه جراحيه باسبيطار بعد اصابته بقطع على مستوى الرباط الصليبي للركبه خلال المباراه ضد الجيش الملكي ضمن منافسه الجوله الاخيره من ذهاب البطوله الوطنيه الاحترافيه. وحصل الدويك في نهايه الاسبوع الماضي على تاشيره السفر لقطر اذ غيتم عرض اصابته على اطباء مركز اسبيطار قبل تحديد موعد اجراء العمليه الجراحيه. وينضاف لصديقه محمود بن حليب اللي خضع في فبراير الماضي العمليه الجراحيه بالمستشفى نفسه بعد اصابته الخطيره في المباراه اللي جمعت النسور الخضر امام فريق نهضه بركان برسم الدوري الاحترافي. وخضع محمد دويك لحصص الترويض مكتفى بالمغرب من اجل الحفاظ على قوه عضلاته قبل سفره لقطر غدا الخميس لاجراء العمليه الجراحيه والخضوع لبرنامج الترويض والتاهيل. يشار ان محمد دويك كيتعتبر رابع لاعب من الرجاء الرياضي كيخضع للعلاجات بمركز اسبيطار بعد كل من محمود بن حليب وعبد الاله الحفيظي وعمر بوطيب. كان هذا اخر خبر رجوي في عدد اليوم من جورنال فير. في امان الله ونتلاقاوكم باخبار رجويه جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع ما تنساوش الاشتراك في القناه والاعجاب بالفيديو وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءه.